الخير وصباح النور، صباح التيسير، صباح الورد. يا اختي نبانه الله شنو دخلت لي في عينيا. كدايرين كصبحتوا كلكم؟ هما هذوك. فيديو جديد، فيديو على الطاقة. اختي اليوم غنديكم معايا السوق د الحد اللي عندنا هنايا في الدروه. غنديكم معايا اليوم وغنديكم اختي معايا تفوجوا، وغنديكم معايا. شكون اللي كتبغي السوق تكتب لي في commentaire. اليوم عندنا السوق ديال الحد، غنمشي نتقدى خضيره ونتقدى داكشي اللي خاصني، الدجاج، خضيره، شحال من حاجه، شريت الحوت، mais غنتقدى بزاف ديال الحوايج خاصين للدار. هنايا ما عندنا والو، بقى لنا والو déjà. اصلا حنا ما تقديناش الخضرة ديال الدار، تقدينا غير داك المرة، غير كان عندنا شي حاجة départ دابا. واليوم صايبت اختي بعدا الطويجين على حقه وطريقه. شوفوا قبل ما نمشي للسوق صايبت اختي طويجين على حقه وطريقه من داك الشيء الرفيع صيفطو، واجي لكم الطويجين اللي صايبت. وهذا نمشي اختي نبدل حوايجي باش غنمشيو اختي للسوق اليوم وغنمشي نتقدى. انا اللي شوف انا راه كنموت على السوق، اللي بحالي كتموت على السوق تستاسيوني بحالي. انا راه كنتسطى على شي حاجة سميتها السوق. ماما صافي ديريه، غيشعل مع هادي، غيشعل والله حتى غيشعل. قلت لكم انا كنموت على شي حاجة سميتها السوق، الهواية ديالي، الحب ديالي السوق. اجي نوريكم الطواجن يا اختي اللي قاديت. الطاجين اختي مديت هذيك العافية، شوفوا لي الطاجين اللي قاديت، هذا هو الطواجين اللي قاديت. ايوا قبل ما نمشي للسوق غادي قاديت الطواجين، صيبته على حقه وطريقه. الطاجين جا فن البنات، كيشهي كيشهي بلا ما تاكلي كيشهي. صيبته باش ملي نجي من السوق نلقى الطاجين طاب على الفاخر. غادي تبقى اميمة مقابله بنت خويا، يعني غتجي غتلقاي الطاجين طاب. يعني الغدا ديالنا راني ضمنت الغدا، خلي هذاك ضمنت الغذاء، ضمننا اختي الغدا. المهم حنا درنا غداتنا قبل ما نمشيو للسوق، حيت ما يمكنش اختي تمشي وتجي تبقاي على بطني جيعانه، ما عرفتش كيفاش كنقولها. ايوا صافي هنا ياسين جاب واحد الماكينة لا مشى صايبه باش غيجي اختي يزبر لي هادشي كامل من هنا، ما يبقاش حتى لان هذا طلع بزاف خاصو يزبرو. وقتلني انا هاد الورد اللي كيطيح من الشجر، وانا قلت عليه قال لك لا كيدير الزيتون. يا قبي الزيتون هذا ملي الزيتونه كدير زويتينه كطيح النواره ديالو. انت هو شوف دابا هذا كله طاحت النواره ديالو. هذا هاني هذاك النوار. شوفوا شوفوا الزبوله تحت شحال خلى لي ديال الزبور تكون ماركة صح نشطب. ومعدي ما نديرو هذا تا هو غيزبروه هنا وغيقادو تما. mais ما مات ياسين بواه، ياسين همل الجرده همل كلشي. ولكن دابا عاد غيرجع ان شاء الله، غادي يدير لي هنايا الخضيره طبيعية. قال لي كنت غنديرو la piscine، قلت له والله ما ندير la piscine. La piscine البنات فيه المشاكل وفيه قوة الصداعات واش غنقول لكم البنات، يغرق شي واحد تولي واحله فيه، وفيه بزاف ديال الفلوس، كيطلع ب 7 المليون، مع 3 المليون، ما عرفتش شحال باش كيطلع من مليون. ما انا اختي تسطيت وضربني الضوء، ما انا اختي قلت له حنا احسن حاجة نديرو هنايا هذاك الشيء اللي زوين. سلام كدايره لاباس عليك؟ دابا صحيحه الله يحفظك ليا. قلت لك قلت انا شنو غادي ندير هنا، ندير خضيره طبيعية، فواكه، dessert، كلشي غنديرو طبيعي bio. مبقى كناخذ خضيره اختي طبيعية، مطيشه، فليفلات، نيجيله، وداكشي كامل يكون طبيعي ناخذ اختي من هنا وناكلو حاجة طبيعية ونقيه. ياك داكشي مازال البنات حنا عندنا الاصلاحات، مازال عندنا بزاف ديال الحوايج غنصلحوهم. خصني نجلج هاد البلاصة باش نكمل بها بحال هاد الجليج، غنكملوا في هاد البلاصة كاملة، وتما خصني ندير الزفت. باقا تابعني الباب خاصو يتبدل، عندنا شحال من حاجة خاصنا نديروها، بزاف ديال الحوايج. mais بشوية بشوية الموت اللي كتجيب الزرفه، كل مرة كما كنقولوا كل مرة نديروا حاجة تنكملوا كلشي. ماما شو دايرة البريكه هنايا، مشاو لقطوا ليا هذاك الببوش. ايوا صباح الببوش كاك بغا يطيبوا الببوش، مشاو لقطوا جبانيه كبيرة ما عرفت فين داروهم. ايوا صباح خلاو صباح داير كله هنا الببوش راه عندنا قحيدو، لصق هنا في الحيوطه ولصق هنايا، سرح الببوش. غتلقاه هنايا واصل هنايا. والله يا البنت سرح ديال الببوش ولا ضايع ديال الببوش الدار كاملة. ايوا صافي الكبيدات ديالي كما كتشوفوا مشيت لبس حوايجي باش نمشيو لختي السوق. يلاه معانا موسكا وغتسمعوا دوا الدبان وكلشي. احنا دابا وصلنا يا السوق ديال الحد، صراحة واعر هادشي حمقني انا بهذا السوق. عاودوا داكشي. ايوا صافي دابا هنا ولصقوا فينا الدراري تما كبار وجاو معاكم السوق وجبناهم. وحنا دابا اول حاجة درنا اللي غنتقدى اختي شوية الخضرة اللي خاصاني. راه تنرجع اخاطي داكشي ولا تنرجعوا ناخذ اختي الخضرة. اختي ناخذ الربيع انه كافتي اختي بلديين ديال العروبية. خديت الربيع عاد شوية النعناع، عندها شوية نزيد دير واحد 3 دراهم ديال النعناع. شوفوا الدنيا هنايا واعرة البنات. عرفتي انا راه تيحمقني السوق، تيحمقني السوق. حكا خصنا ناخذ بطاطا. جيب شحال بطاطا؟ 100 ريال. وما ديناش هاد الحلوة بالضبط، راه بحال اللي ما تسوقتيش وبحال اللي ما درتيش حتى حاجة في السوق. هاد الحلوة لابد منها، وهاد الحلوة ديال السوق حتى لابد منها يا الكبيدات. اجي اجي، وضروري ما ناخذوا فايد المكانة البنات. كان كيجيبوا لي با الله يرحمه البنات والله، وتا الشيخ الله يرحمه، عرفتي كلمة الشيخ الله يرحمه كتجيني ثقيلة انني نقولها. كان كيجيب لي ضروري فنيد المكانة، هذا اللي كيعبر فيه الراجل، ضروري من فنيد المكانة. الا ما كانش فنيد المكانة بحال ما تسوقناش، ما كاينش السوق ضروري. محمد زياد شنو بغيتي فايد؟ فيما تنجي لهنا تنتلاقى انا وياه مسكين، اي كيشوفني مسكين كيفرح. والله يسهل عليك اخويا، درويش مسكين ياك. اللهم امين. بعد عقلتي عليا. بنات هاد البركة هادي راه ما يمكنش شحال واعرة واعرة واعرة. شوف الطبيعة ربيعة ودرنا بركة خطيرة. شوف يا سي خصك ديري بحال هاد البركة هادي طلعت واعرة، ولكن لا حنا بغينا نديروها ماشي بالسداد، راه نديروها شي حاجة واعرة. قلت لك بنيها ليا، انا قلت لياسين بني ليا، درهم بسطي هذا، قلت له بني ليا حيوان غنديرو. علاش ما تبنيش ليا هنا؟ ايوا حنا دير ليا بركة هنايا ياك، وندير لها ال éponge. هاد البلاصة قلت له بركة وندير لها ال éponge. انا نوريكم في الاخر. نعم ها الله يتعالى. ولكن جات بركة هنايا خطيرة البنات، فنه. لا ياسين دخلت عليك بالله ما دير ليا غير بركة هنايا، غير تصنت ليا، غير تصنت. دابا حنا غنبنيو دير ليا هنا بركة ياك، وغادي ندير لها انا واحد بونجه رقيقه ونولوا نبركو ونصايب ندير لها غير الطبيله ديالها. ولا ديرها لي هنا. ودابا حنا لهيه 8 كنتي غدير داكشي ديال الماكلة. لا في القد تجي زوين، ديرها لي هنا كاين الكازو الله يسهل باش تجيني زوين. ودير لي تما حكا يا سيدي، دير لي داك الفران ديال العود حداها والشوا، هو على برا والفم ديالو داخل منه. لا والشوا وحده هذيك ديال الشوا فين الشوا الفاخر، بنيها ليا مع هادي مع البني، دوزها مع البني الله يتواعد. دخلت القضية مشيت ضربتها بواحد النعسه، تغديت ونعست البنات، غسلت بعدا هادشي باش ما يخسرش. والخضره عاد فقت لها دابا، عرفتي جاني واحد النعاس راه ما يمكنش مع داك تما راه السوق. غسلت بعدا الحوت كما كتشوفوا، جبت الكروفيت طبعا ندير معاها الكروفيت تاع الويتاتي، قالت بلا ما ديري والله ما عرفت شنو غادي ندير. غسلت الدجاج راه خليته مرقد، عاد غادي نشلو حتى كاس ديال الدجاج. خديت هاد المرة سميتو، خديت الليمون، خديت مطيشه، خديت بطاطا حلوة، بطاطا العادية، بطاطا هادي ما عرفتش كيقولوا لي هذا، الفكوس، الربيع، النعناع، كلشي، الشيفلور. عرفتي راه خديت الخضرة كاملة يا البنات من السوق، انا ما كايناش شي حاجة في الخضرة ما خديتهاش، خديت كاع خضيره، خديت دابا غير تشوفوها في الثلاجة كاملة والقاده والحيده عليا باش هكا نرتاح الكبيدات. غنكمل هاد الخضرة نحيدها وانا معكم. هيا غادي ندير الشيوه ديالي، غادي ندير البنات هنايا غير دوك الملوجات ديال البيبي كيجيو واعرين البنات، والله العين العظيم البنات كذا كيجيو راه بحال الا طيبتي اللحم محمر. درت عليهم السكينجبير، غندير العطريه كاملة تقريبا، ما كنديرش فيها الكمون السكينجبير والخرقوم والبزار والثومه وال سميتهم الدوشاليه صافي. وغندير فيه الثومه وغادي ندير زويته العود وزويته عادية وطبيبه ديال الزعفران حتى هي كنديرها فيه باش كتجيب لينا، والربيع. ولا عندكم البنات السمن تا هو ديروه كيجي رائع البنات، تا هو كديروا. ولا كانت عطريه ديال الدجاج ديروها، الا ما عندكمش بلا ما ديروها صافي. غنقلي هذاك الشيء غنديروه يتقلى صافي، وغادي نخليه يطيب، وغادي نزيد عليه 3 البصله باش انا حيت درت كيلو صافي وزدت عليه البصله تقريبا، درت شي نص كيلو ديال البصله معاه، حيت انا كيعجبني كاين اللي كيديروا بالزبيب، انا ما كيعجبنيش بالزبيب، انا كيعجبني اختي بالزيتون، كنديروا بالزيتون والحامض كيجي رائع البنات. راه بحال طيبة الملوجه ديال اللحم راه تيجي رائع البنات، غير جربوها البنات اللي ما عمرها ما جرباتو تجربوا، تيجي بنينه الكبيدات ديالي. النهار الثاني اختي جينا لكازا، والله الا ولفنا العربية، العربية زوينة فيها كلشي زوين وكتاكلوا فيها اتساع وفيها واحد الراحة النفسية غزاله البنات. صافي انا جينا لكازا البنات، دابا اختي مرت خويا درنا واحد القصريه ديال الرفيسه ديال البيبي، بيبي بلدي اختي بلدي هاد المرة، جابوا لنا راجل اختي بلدي، غادي نديرو به واحد القصريه ديال الرفيسه. طيبنا بها حنا الصوص، دابا درنا به الرفيسه. وانا البنات ما كذبش عليكم، عندكم الرفيسه اللبان داكشي كيضرني في المصران، ما عند الله كيضرني في المصران والمعده وداكشي. ولكن انا من دابا اش غنقول لكم، مني وليت كناخذ هذا ديال مركز اتيم، انا غنوريه لكم واعر. عطيني هذا حتى التليفون الله يحفظك. هذا مني وليت كناخذ هذا ديال مركز اتيم، دابا راه ناكل اللي كليت. هذا وليت كناخذو ديال مركز اتير. رحمه الله اللي كيضرها يا كبيراتي المصران، خصوصيا الناس اللي كيضرهم المصران، راه واعر ديال المصران خطير. انا هذا والله العلي العظيم البنات الى رحمه الله سبحانه وتعالى خطير المصران. جوية كوثر ملي كتاخذ لك كنخلي لك واحد النمرة ديال التليفون، ها هي هنايا فوق كنقلب لكم، ها هي كنخليها لكم هنا الرقم ديال التليفون ديال السيدة اللي كناخذو بعدا. اقسم بالله العلي العظيم مني وليت كناخذو كنشرب اللبن، كناخذ الموناضه، كنت الموناضه ديالها شربتها كنولي مصارني كيتقطعوا من اللبن. ناري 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 اللبن كان كيجيب لي تماما البنات، كنبات في الطواليت قسما بالله البنات، المصارن كيتقطعوا لي. نشرب اللبن ناكل سايكو ناكل اللي بغيت. الحب هذا كنديرو في المعطيب. دابا غنشربو، دابا غنشربو عاد غادي نتغدى اختي بالرفيسه. هذا واعر واعر، ولكن خاص بالناس اللي عندهم المصران، الناس اللي مرض بالمصران ياخذوه، راه واعر البنات، زوين بزاف المصران، efficace المصران. الناس اللي عندهم مصران خذوه بعينيكم مغمضين، ما غاديش تندموا والله حتى زوين البنات، واعر واعر هذا، خذوه على حسابي. الناس بحق اللي عندهم المصران زوين بزاف. انا راه صافي ولفت ناخذ، دابا راه لقيتوني غناخذو عاد غناكل الرفيسه. الا ما خديتوش وكليت الرفيسه غنولي مريضه والله ما ناخذو، عاد ناخذ ناكل الرفيسه. وانا ما عنديش مع الرفيسه بزاف، مرت خويا كتموت عليها، كتموت على الرفيسه، وقالت لك اختي والو ديروا الرفيسه، قلت لها ديري اختي الرفيسه ماشي مشكل، قضي عقدي عقدي خلاوها هذوك. لكم عزيز مسكينه درنا قصيد ديال الرفيسه، واحسن حاجة هو المسمن ديال الزرع، ديال الزرع تبارك الله ما شاء الله صايبه مرت خويا. يعني ملي كيكون المسمن ديال الزرع يعني الرفيسه ما كتكونش ما كضرك 100 مليار في المية كما كنقولوا، خيره ماشي صحية صراحة. ما عرفتش علاش الرفيسه. انا خديت اختي الدواء ديالي، انا ما خديتش الدواء ديالي يا البنات ما نقدرش ناكلها ونكذب، حيت كيضرني المصران كيضرني. ايوا درنا قصيت الرفيسه ودرنا تيمورة الخير شنو بيبي بيبي بيت انا وداك الشيء، درنا البيض مسلوق وداك الشيء. اتاويت اتاويت الشيء الشعبي. قالت لك مرت خويا ما عندناش مع الاتاويت، ما عندنا البروتوكول ديالنا. بغينا الرفيسه اللي فيها مسكه وفيها ولات عندنا فيها والله حتى واعرة كتعجبني انا الرفيسه اللي كتكون على حقها وطريقه، بحال درت لنا لوسي هذاك النهار والله حتى واعرة. شي شعبي باش لذيذ. قلت لك كتبغي داك الشيء شعبي. والرفيسه عمركم تبقاو تبخروها كما بخرتها مرت خويا، ديروها في الفران. دابا انا اللي قلتها لك، انا قلتها لك، المهم انا اللي قلتها لك. شوف عارفه اللي عند مرت خويا قداش، وين هذا عزه كبيرة. لا ما شفتش كوجك كانت عندنا حتى مدرسه الزيف وين وصلت كوجك هادشي اللي ما مسكية. الحباب اللي جا مرحبا دار الزاوية، هادي ديالنا هادي ديالنا، هذا ديال الامان. يستاهلوا. شكون هذا؟ هذا زوجي العزيز تا هو يستاهل. يا ويلي عاود سكيتي لي بزاف. سكينا خليت لامك ديك خليتها الغد. ويلي لميتها الغد الليل. امي راه حلال. ويلي انا ميتها الغد الليل. بالعكس لا ما قداش ناكل حتى الغد. فرات كون كتعجبني الرفيسه تا الليل، في الليل ونعمرو واحد بريريد اتاي تسخنيها في المقله وتقيديها وتجيبيها وديها وتجيبيها وديها وتجيبيها. ويلي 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 كي كتجي ديك الرفيسه كتجي نوض تيمورة الخير والله البنات اللي كتجي. باش داكشي ديال البروتوكولات ما عنديش معاني.